الاماراتي عراقي. والعراقي اماراتي. الاماراتي عراقي والعراقي اماراتي، ماذا بينكم وبينهم يا جماعه؟ ما شاء الله، الحب بين العراق والامارات والشعوب وفعاليات بين بعض وخش ومشي. يا جماعه، وين المنافسه في هلا مباراه كاس العالم؟ بس ما شاء الله حولكم، يا ريت كل المنتخبات العربيه مثلكم يا اخي. اقسم بالله يا جماعه، شوفوا الطرقات، شوفوا الطرقات عراقيه عم يستقبلوا احلى استقبال للامارات، وايضا عفون من تاشيره، داخلين الاماراتيه جوا العراق بدون تاشيره هالمره، والاتحاد عم يستقبلهم وهون عم يستقبلهم، والشعوب بين بعض وفعاليات على الطرقات. يا اخي، يا ريت كل المنتخبات والشعوب مثلكم يا اخي، مثل هالمباراه. والله منظر جميل جدا بين هالشعبين، الامارات والعراق. أهل العراق فتحوا لنا قلوبهم قبل بيوتهم، صحيح؟ أهل كرم، أهل كرم. شايفين الروح الرياضيه ما اجملها يا جماعه؟ والله شيء بحزن، واحد منه حيطلع الليله. كل التوفيق للعراق، للامارات. هيدا المنظر لوحده بيكفي لحتى يثبت انكم تنافستوا خارج الملعب. كل التوفيق لكم. العراق الذهب، اقسم بالله العراق تاج الراس، العراق العظيم، العراق المحترم، العراق التاريخ.